وحنا نقول لهم ان شاء الله الشعب يا خويا، les jeunes، surtout les jeunes، راهم يقول لهم روحوا خطونا، روحوا خطونا. نبداوها من ال A لل Z، ال A يروح، ال B يروح، النون يروح، الحا يروح، الكا يروح. انا déjà نبداو بالسعيد، السعيد راح وكمل بوعكازي يروح وكاع يروحوا. اصاحبي روحوا تخرج روحكم ان شاء الله. واش نقول لهم؟ دعوه ان شاء الله يا ربي ينوض لهم الحب ويجيهم الجرب وياكلوهم كلاب عرب. ان شاء الله ينوضوا الصباح ما يسمعوش وما يشموش وما يشوفوش والصوارد ما يحسبوهمش.